السلام عليكم. سمعت واحد disque مؤخرا كيقول لك اتيكا اتيكاوا ايدك لي اراك لي سيري معاه، سيري معاه يا البنية وسيري معاه، داك الوليد زوين لا بغيتي يديه. فين غادي بالدراسي محمد؟ عندنا الغنى في النفاق. كتلقى دابا مغني كيغني في عرس العروسة راه حالتها خاصها moustache تولي كتشبه الكول ديال شباب بوزنيقه وبارك عليها. امل يا الورده وعليك طيح ندى، امل يا قطيب اللوز خليوها الدوز. علقت لي 400 قال لهم العزاره كلكم يا ثروة سيدكم. هذا كون علقت لي 1000 ريال كل قال لهم يا ثروة عامل عماله عين السبع الحي المحمدي. عندنا واحد اللعيبة، عندنا كل مغني والمؤنث ديالو. عندنا ستاتي ستاتيه، الداودي الداوديه، صنهاجي صنهاجيه. ود الحواته اش غنديروا ليه؟ بنت مون الشوايه. شو الجاسمي مني كان غليظ كان متقل عليه le poids ديالو، كان كيغنيها بزز والله ما يسوى عايش الدنيا دونه. مني دار عملية الشفط ولا خفيف ولا كتسمع حبيبي برشلوني بموت برشلونة. لان ما كاينش اللي كيقشلني قد هذيك المشرمله ديال هيفاء وهبي. الماريو عاد عامر بالحوايج وحلفت هي اللي لبستهم. واش كتغني يا بني الحلال؟ شو اللي كتغني على الحلال كيداير؟ واحد النهار مريح انا والوالد كنتفرجوا في واحد البرنامج وثائقي، اتطلعوا فيديو كليب ديال نانسي عجرم. اش كتغني؟ بتألم بتعذب شاف فيا الوالد قال لي يا سوريا ما حنينه معلم. زيد télécommande بغيت نقلب، قال لي الوالد حط هذيك ال télécommande سير طلع على كتوبتك سير تحفظ. واحد الحاجة اخرى، انا كيبان لي هادشي ديال الفكاهة ما بقاش باين ليا فيه، غنقلبها غنى فيه الفلوس. شو العلوه غنات يامات الاستعمار حميد المرضي باقي كياكل بها الخبز لدابا. حنا كنعاودوا شي نكتة فايته مسموعة ينقص عليك واحد من اللور وهبط هذاك القرع بغيت لك مصيبة. وانا من اليوم قررت غيولي سميتي الشاب يسار. الالبوم الاول حبك انتي وجابني بنهار. السلام عليكم.